اذكر اشياء تطير من دون اجنحة. ممكن تكون الملابس. غبا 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 غبا. نشرها على الحبل. الملابس. ممكن تطير. Sent me, hey, I wanna know what I like. Don't want foreigners too. هذا غير جواب. الملابس. اذكر مدينة عراقية تبدأ بحرف الشين. شرم الشيخ. يبدأ شرم بحرف الشيخ. ها؟ شرم الشيخ. شنو؟ أغيرها؟ طبعا. منطقة دقيق. شط العرب. هذا حاط له ماي وحاط له من ناشبك، يا شلون تعبر الطيره؟ دق الباب. عمرك هسه تقريبا ب 50 سنه. 60، ليش تظلمني؟ 60؟ ايه. شنو حققت من طموحاتك؟ ولا طمحة. لعن، قصدي عفو، الله يرحمه، الله يرحمه ويطول بعمره. شو رايك اليوم وانت في حضره الله جل جلاله انك تشيل هذا البوكسر؟ لك اعطيني مجال، اعطيني مجال، راح اقول لك. وتحط اعطيني مجال. وتحط وجهك افضل من البوكسر، لانه وجهك افضل راح يكون من ولا البوكسر، صح ولا لا؟ فشو رايك يا معود باذن اعطيني الله مجال. تورينا شو ولا اعطيني رايك مجال. شو رايك تورينا وجهك okay، افضل اعطيني. من البوكسر، لانه البوكسر ولا ما يجوز. تعطيني مجال. ما يجوز، يعني انا ولا أنت حطيت- تعطيني مجال. انت حطيت بعرف انت ما حطيت بعرف. وجهك عارف أخذك. اعطينا مجال. حاطط وجهك مع البوكسر، اعطينا ترى ما مجال. يجوز لك هذا بابا الامر. اعطينا مجال. يعني أنت ما شاء الله اعطينا عليك مجال. رجل كبير، انا بعرف الزلام لك اعطينا الكبار مجال. يعني مع شيبتهم عارف بيكون في أخذك. عندهم اعطينا شويه مجال. استحياء، بيكون عندهم ولا شويه تعطينا استحياء. مجال هسه. اذا ما كان عندهم شويه استحياء، عارف يعني شايفين دينك، الشيبه اعطيني هاي، مجال. يعني على القليليه. ايه هي نقطة ضعفك؟ دموع الطفل. دموع الطفل، دموع الطفل. ما اقدرش اشوف طفل بيبكي قدامي. ابو صلاح، هاي تاليتك هنا. ابويا اكل بيموت. حملك للمسدس شجاعة أم خوف؟ لا والله. ها. ستوريات.